السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que راكم غاية وفي صحة جيدة. هنا رانا في soleil، عندي شوية شميلة. السلام عليكم. كيفن كاين كاين اللوز. السلام. سبحان الله، خرجت سميشه صبت واحد النويوه ما شاء الله، فين يكون شوية في الوسط باش طاحت واحد النو قبيلات واحد الغيط با با با. هاي هذا ورانا خارجين، داري ندي على شامية، داري ندي على شامية يا جدك، تاع شامية يا جدك. هذه يومين وهذه يومين 3 ايام perdu de vue، مانيش عارف كيفاش صراله. هذا تاني كل عام كنت ندي عليه، كنت كاع ناسيه وعاود تفكرتها. خطره اللي فاتت راكم عاقلين نهار اللي درت ال live هذيك، نهار اللي درت ال live كنت في Place Carnot، حوست على هذاك يا جدك ما لقيتهاش. جيت هنايا شريت على هادو هنا، تفكرت كنت كل عام نجي ندي عليهم. يبيعوا تانيك شامية شابه، كاين تبغي تاع اللوز دايرها 60,000 كيلو، كاين تاع كوكا، انا باغي تاع كوكا دايرها 40,000، وكاين normal 30,000. تدي على حسابك، ولا وزن لي 20,000، وزن لي كيما دروك شحال جاتني تهدي لي 20,000 20,000. دينا تانيك شوية تشين 17,000. banane خويا 70 75 80 تحسب. وما قعدت نشوف قبيلة تانيك واحد la vidéo تاع الحوت في وهران في la Bastille، كارثة. كريفات وصلت 1,200,000، c'est trop cher. لا الناس هبلت والله. مانيش عارف كيفاش ال problème هذا والله العظيم. انا نعقل كنا صغار، كان جدي الله يرحمه ويوسع عليه كان عنده حانوت تاع خضرة بكري، كان ايوا كي نجو هكا كنتلاقاو، كانت نروح انا والشيبانيه كوس هكا طلعوا عندها، كان مسكين كان متهلي فينا. تعرف قداه الدلاعه، تعرف قداه ندوها. راني نقول لك الدلاعه هذاك دلاعه بالك فيها شحال، غادي نقول لك بالك فيها 20 كيلو. كان الخير. ايوا des fois نلقاوهم énervés. جدي كي طلع داير كارو وداير ستيلو في عند ودناه معلق ستيلو داير كارو، الله يرحمه ويوسع عليه، عرف باللي راه ال problème. ساوا يقول لك le contrôleur تاع les prix كان يجي كل 15 jours يدورو يفيريفي، وما يلقاكش داير les prix par exemple كيما نقولوا حنا باللوحه طباشير، قال هذيك الحية دير 40 دورو، كاتبها 40 دورو. مشيتي توصل عنده تسقسيه، واخي شحال ها البطاطا؟ يقول لك 300. عاود على نص ساعة عاود يبدلها بيعها 300، واحد يبيع كيما يبغي. صافي ديرها l'anarchie totale كيما هاكا. بكري كانت المحاسبة، كانوا يدوروا هادو les contrôleurs des prix كلشي. نعطيكم غير مثال واحد اخر، القهاوي هنايا في القهاوي كل واحد ويبيع كيما يبغي ال prix. شرب par exemple انا نبغي شفتوني des fois هكاك في les vidéos كوش نشرب ماكسويل هنا. ذاك النهار خلعت هنا في القهوة هنا هذه تاع les immigrés، هذه اللي هنا دوك نوريها لكم، دوك نتمشى شوية نوصل. باع خلص عليا 7000 serveur، ونشربها des fois نشرب نجمعها، نكون نروح par exemple هذه قهوة هنا عند حسناوي نشربها ب 5000، ونزيد عند واحد اخر نشربها par exemple في les Palmistes 6000. كل واحد ويبيع كيما يبغي، والله لا كل واحد يبيع كيما يبغي. هنا مش غادي يحلوا هنا الحياة. راني نشوف هذا magasin تاع les fleurs هنايا في المطا، هيا سميشه على مقطع على المباشر، على مقطع chaque fois درتها لكم. لا غالب اليوم كنت خدام وراني غادي نفوت قبل عند شيبانيه. انا toujours ندير كيما هكا هذاك ونعطيها المدينه. قلت لكم كل واحد يبيع كيما يبغي، يعني تشربها هنا ب 6000 والاخر يبيعها لك ب 5000 والاخر يبيعها لك ب 7000، كل واحد. من بعد كي تسقسي يقول لك زادوا فيها حاجه، زادوا فيها 100 درو، تزيد فيها انت 2000. هنا صافي يدير يليق لهم اخي، يليق لهم المطرق. انا نقول لك تغلط اعطيه، كي غلط اعطيه، خاطرش هادو راه هما personnes عصابه، والله العظيم، والله لا يبيعوا كيما يبغوا. وهادوك تاع بالك شفتوهم تاع هادو التجار، هادو تاع الخضر والفواكه، ما شفتوش ما يبغوش كيما هنا par exemple في القرابه ما يخليكش تخير وحدك. علاش؟ باش يدغل لك الخامج ويدغل لك منا ويدغل لك. علاش انا ن éviter هم باش نشري عليهم؟ Je préfère نجي هنا كاياسون نشري نخير. كون نشري غير سيدي غير زوج حبات غادي نقطعو، نشري يا سيدي غير زوج حبات شينا par exemple، نشري زوج حبات تقام لي 10,000 وندي حاجة شابه ومليحه، نديهاش خامجه. alors كون نروح نشري عليه هو ب 20,000 يفرضها عليا وندي حاجة تجي لي par exemple. تاع اليوم كيما هادو شريتهم، ساعة شريتهم منا كاياسون، تاع هادوك تاع القرابة ما شريتش عليهم، قليل وين تحتم عليا بالسيف عليا. كيما هاد الخطرة واحد deux fois trois fois اللي روحت هكاك القرابة شريتش عليهم. وهادوك تاع البلاد هادوك كاع ما نهضرش عليهم، هادوك كاع هبلوا، هادوك راهم حاسبين العطر. انا نصنعوا الدراهم، ال rouleau تاع الدراهم انا نصنعوه في دير. هادو لي يلق les contrôleurs des prix يدورو partout، يدورو في القهاوي، يدورو في les marchés كيما هكا، يليق لهم يدورو ي vérifier. اروح حنا انت علاش راك تبيع هادي بهاد السومه؟ دير لي tarif، علق لي خويا، حط لي في كيسموه، دير ardoise وكتب ها شحال راك تبيع صوالح. ما نخليش l'anarchie totale كيما هكا، كل واحد يبيع كيما يبغي. mais اللي تتبدل هاد العقليه، اللي نعاودو نولو كيما كنا في السبعينات وفين الثمانينات. علاه كيما هذاك اللي كان مطيبهم، هذاك تاع وهران، هذاك ما شاء الله، الله يعطيه الصحة، اللي جابها مور les restaurants ستوم les hôtels كي دايرين 5 étoiles، القرولو والحبوبه الكحله والوسخ ما فيهمش خوف الله والو، ما فيهمش كاع خوف الله، حوسوا غير على العظم. حوش عليك ولا par exemple يستف في السلعة تاعها، يديرها ينقيها ويستيكيها ويحطها bien comme il faut. تا déjà كي تجي كيما راهم دايرين شتهم، انا زعما هادي في السوق الفلاح تاع البلاد يزوقوا، على يقول لك زوق تبيع صح شوية زعما، ماشي ما هادوك داك الكيوي وداك هذاك رانا هذوك ناكلوهم ان شاء الله في الجنه. واحد حط علي في commentaire قال لك غادي ناكلو، قال لي ناكلوهم في الجنه. والله ما كنا شوية شوية منا شوية منا شوية نشرو غير ça fait même pas 2 ans ولا 3 ans كانت الحياة كانت شوية c'est الحوت كروفات 1,2 مليون، c'est bien، c'est pas normal. الاخر الروجي 240 وانا مانيش عارف ايه شنو هذا. وتفرجوا كاين واحد الفيديو راني مبارطاجيها في الفيسبوك، يقهبلوا هادو. نطلعوا تحت، خاصنا موزايا نديها معايا parce que من بعد موزايا افري c'est la meilleure. ندو fardeau تاع موزايا. Bon بصح غادي كي غادي ندو fardeau تاع موزايا ما غاديش نقد نحكم التليفون parce que انا حاكم الشامية والاخر وحاكم التليفون على جهة، donc ما قادرش نفيلمو. المهم خوتنا هاد la vidéo نزيفطوها دروك. اليوم deuxième jour تاعي. نقول لكم صحة فطوركم وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هذه هي، هيا السلام عليكم.